السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله مرتاحين. المدرب العراقي راضي شنيشل بعد خسارة المنتخب العراقي امام استراليا، نروح نشوفه شو يعني. يلا هاي المريودة منكم، بس بعد لا. شنو ازرب ببركتهم جواد؟ شنو الحكي؟ يا بركه، وصلت لك طابه، لعب الطابه، انت مهاجم، لعب الطابه وصلت يا لعب نوب، انت حظ فريق نوب، يعني اضعف فريق هذا ينتظر عنده حلم يفوز، يعطيكم ثلاثه. وين حسين راح؟ ها ها حسين. حسين، حسين، انت ايش بيك؟ يا مقرم، تقطع هدايا لمن؟ ضغط عليه متاخر، رجع لاجي نكضها. 20، ما هو لا عمي. وين اكضها؟ انت مبين ما تريد الفريق، مبين من جاي. هذول. والله حياكم سنة كاملة. شو طلب من سنة كاملة حياكم منا النهاية واحد، يلا اعطيكم استغناء كلكم. زين، هذول اهلك، وتجيني بيا ساعة بال4:30، ب4:45 تجيني، ومبلغك بال4:06 بلغات بلغ. المن تلعب ويا رسول زامل؟ روح وياه، لا تجي، روح كلش، معاقب سنة وروح وياه.